السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نقدم لكم أهم خصائص نبتة عرق السوس العلاجية، مضادة لالتهاب المعدة، قرحة المعدة والسعال. الوصفة مجربة ومضمونة وتمد نتائج مبهرة إن شاء الله. احنا عندنا عرق السوس جذور، هذا عرق السوس مطحون. قبل ما نبدأ أحبابي المتابعين، اشتركوا لي في القناة باش يوصلكم جديد اللي نحطو الوصفات، وعملوا لي إعجاب للفيديو. نروحوا دركا لطريقة الاستعمال. قبل ما نروحوا لطريقة الاستعمال، اللي عنده ضغط الدم ما يشربش عرق السوس لأنه يساعد في ارتفاع ضغط الدم. دركا نروحوا لطريقة الاستعمال. عندنا هنا نص ملعقة صغيرة عرق السوس في نص كاس ماء دافي. نحطو نص ملعقة في نص كاس ماء دافي، نحركوه جيدا هكا. من بعد نصفيوه، نشرب هذا تاع عرق السوس نص كاس الصباح ونص كاس في الليل. يمد نتائج مبهرة، خاصة اللي عنده التهاب المعدة وقرحة المعدة والسعال. نتمنى يا ربي تجربوه الوصفة وتمدلكم نتائج. الوصفة مضمونة إن شاء الله، تمد نتائج رائعة إن شاء الله يا رب. شكرا على المتابعة.